والمشرف جزيل الشكر والامتنان. والباحث قد أبذل مجهوده في جمع آيات القرآنية ثم تطبيقها وتوزيعها حسب أبواب علم المعاني الثمانية المعروفة، فجزاه الله خير وأجزل مثوبته. وأما تقييم البحث فدائما لا يخلو بحث وأي تحرير ورسالة عن تقصير أو خطأ، فهذا من لوازم البشر. لكن رغم هذا كله قد تناول الباحث في أطروحته بقضايا بلاغية يتعلق بالمعاني، وخاصة الأبواب الثمانية المعروفة وفق منهج الإمام السكاكي كما اتبعه، لأن ذلك قبل ذلك أولا يعني كما تحدث عن علوم البلاغة ببعض الإشارات والسيبويه في الكتاب، وبعده يعني الجاهز في البيان والتبيين، ثم تبعه وبعده الإمام الجرجاني إمام البلاغة، وبعده القاضي يعني بل قبله الروماني، ثم بعده الباقلاني، كلهم من معاصري الجرجاني، وبعده فخر الرازي، وكذلك الزمخشري في تفسيره. لكن الأبواب الثمانية المعروف في بيئتنا وفي المدارس الدينية وكذلك اليوم في المختصر المعني والإيزاء كلها، هذا أول من قام بهذا المنهج والترتيب والإمام السكاكي. فالباحث تبع بهذا المنهج في أطروحته، فجهده مشكور ونجاحه إن شاء الله، ويعني وصل إلى النجاح ووصل إلى بغيته الكامل في هذا البحث. وأيضا بحث عن الأجزاء القرآنية المحددة، كما أعتقد يعني 7 أجزاء، بحث في الآيات يعني آية من حيث علم المعاني. وأيضا هذا البحث ومجاله مفتوح قديما وحديثا للعلماء الباحثين المحققين، والحقيقة أنهم بحثوا يعني قديما العلماء القدامى معظمهم بحثوا في البلاغة ونكاتها وأساليبها ورموزها وأسرارها في رسائلهم وكتيباتهم وكتبهم. لكن في عصر الحديث العلماء المصريون الجدد الدكاترة معظمهم بحثوا في البلاغة كثيرا، كما رأيت في المناقشات والمكتبات والكتب والرسائل كثيرا بأكثر لا حصر لها. لكن الحقيقة البحث بشأن خدمة القرآن الكريم يعني آية وسورة حتى الآن يحتاج إلى التحقيق والتلخيص والترخيص. لا يمكن للإنسان أن يستغني عنه، أن القرآن لا يحتاج، ليس هكذا. لكن كلمة يتعلق بقضية تطبيقية لا بقضية النظرية. النظريات المباحث البلاغية من حيث النظرية كثيرون قد أسهموا مجهوداتهم وجهودهم في هذا المجال، لكن أنا أتكلم بقضية تطبيقية. ولو مثلا أنا أعتقد وأنا أقول بالتيقن الشيخ الإمام ابن عاشور أظن هذا ابن عاشور في جامعة زيتونة أولا مدرسا في قبل 180 سنة، وقد أبذل مجهوده كبير بشكل تفسير التحرير والتنوير، وتفسيرها ومعظم آياتها مليئة بالبلاغة وإشاراتها. كما مثلا قبل ذلك بحث الزمخشري في تفسير الكشاف، لكن الفرق الزمخشري بحث قضايا بلاغية فقط بالإشارات والتلميحات، لا يفهم كل أحد حتى الباحث لا يستفيد منه. وأما ابن عاشور فهو وضح بعض المواقع والمواطن، لكن ما أكمل مباحثه في التحرير والتنوير. والأمر الثاني ابن عاشور بحث في تفسيره طويلا، لكن فيه مباحث تفسيرية بأطول منها، والبلاغة فيه إشارات وتلميحات. لذلك نحتاج في بيئتنا وفي قسم اللغة العربية وفي كليات اللغة العربية إلى بحث البلاغة وأساليب البلاغة بشكل تطبيقي، لكي كل واحد ولو باحث التالي والأستاذ يستفيد من هذه المباحث. وبعد ذلك